السلام عليكم حجية، شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ انا دا ادور عليك من هناك، اباوع عليك. شلونك؟ هلا بيك. شلون صحتك؟ رحم الله والديك. كل عام وانت بخير. وانت بخير. صحة وسلامة. صحة وسلامة. احنا قناة الفلوجة. اي فدوى للفلوجة. هي راح تبقى كل راح يرحم. انا بصور كم بس. اقعد. احب اهل الفلوجة، احبهم. اتشرف بك، احنا قناة الفلوجة اليوم اولا جايين نعايدك. انا احب ابناء العامة حيل، احبهم كلهم احبهم. خوش زلم ابطال. احلى ما شاء الله. اي والله عم ابطال. حجي العائلة كلها راحت. عم من وراك ويستحون. يستحون عم، تعالوا البيبسي، البيبسي راح يبرد. شربوا شربوا. حجية، اريد تحكي لي على العيد قبل شلون كان؟ حلو، لا الحمد لله. قبل احنا عرب. إيه؟ قبل نروح لحمد يلعبون تشوبي. إيه؟ يروحون الحايوسي. إيه؟ يعني هيك اماكن، احنا بالصحراء كنا بالعشاير. حلو. انام وهوش وزريع وخير من الله. حلوة كانت. اي ويروحون يلعبون تشوب الولد بالابو حميد، حميد وين بيت هذا السعدون. أيه. يروحون يلعبون تشوب بحايوسف وهاي العطاطير. كانت تشوبي وسه العطاطير يجيبون علي شاي يبيعون. هسه اختلفت؟ اي اختلفت. هسه تجيبون متنزهات؟ اي لا والله، لا على مود الجهال جينا خذونا يتامى، عندي ثلاث عوائل يتامى جبتهم اونسهم. الله يرحمهم. لوجه الله. اي والله اثنين اولاد بناتي وعائلة امهم راحت لك فدوه وجبتهم اونسهم خطيه. اي والله. حق والله، بارك الله فيك. اي والله شو اسوي، الحمد لله ونطلب رحمه الله، يحفظ امه محمد ويحفظ الاسلام ويرحمنا ويرحم امه محمد ويديم الخوه ويصافي القلوب ان شاء الله. خليكم يد وحده ان شاء الله. يخليكم. مري الطائفية بعد، ريتكم خوان قلب واحد وقولوا يا الله. ان شاء الله. عافية وليدي، عافية. انتم بخير. ادعونا بالرحمة وبالخير. كل عام وانت بخير وشوفك من وجهك. رحم الله والديك.